هناك قاعدة معروفة بشكل عام، وهي أنه يجب علينا أن نبذل الكثير من الجهد لنكسب المزيد من المال، وبالتالي نصبح أغنياء. لكن نابليون هيل، مؤلف كتاب فكر تصبح غنيا Think and Grow Rich، له رأي آخر في الموضوع، حيث يرى هيل بأنه إن أردنا أن نكسب المال ونصبح أغنياء، فإنه يجب علينا أن نقوم أولا بتغيير طريقة تفكيرنا، وننظم أفكارنا بطريقة منطقية ومناسبة تجعل من تحقيق هدفنا في الوصول إلى الغنى والثروة والنجاح المالي والحرية الاقتصادية أمرا بسيطا. تعود فكرة الكتاب لرجل الأعمال والملياردير الاسكتلندي أندرو كارنيجي، وهو الشخص الذي استطاع تحويل بضعة قروش فقط إلى ثروة هائلة من خلال عمله في مجال الحديد والصلب. وبعد أن أعجب كارنيجي بمدى ذكاء وفطنة نابليون هيل، كلفه بالقيام بالبحث عن أكثر من 500 مليونير، رجالا بدأوا من الصفر وعانوا من الفقر، وبعضهم لم ينال قدرا كبيرا من التعليم ولم يحظى بالنفوذ الكافي. وبالفعل خلال 20 عاما أمضاها نابليون هيل في العمل الدؤوب، وقام فيها بمقابلة أكثر مشاهير عصره ثروة ونجاحا، كان منهم المخترع توماس إديسون، ومخترع الهاتف ألكسندر غراهام بيل، والمليونير جون دي روكفلر، وكذلك هنري فورد مؤسس شركة فورد للسيارات، بالإضافة إلى الرئيسين الأمريكيين وورد ويلسون وفرانكلين دي روزفلت. استغرق معه ذلك العمل أكثر من 20 عاما قبل أن يصدر الكتاب الأكثر مبيعا في العالم، فكر تصبح غنيا، عام 1973. يعتبر هذا الكتاب أحد أكثر الكتب مبيعا حول العالم، حيث نفذت الطبعة الأولى منذ خلال 6 أسابيع فقط من نشره، وهو الكتاب الذي يقال بأنه كل من قرأه واستوعب أفكاره يستطيع تحقيق النجاح المالي والوصول إلى الثراء بغض النظر عن وضعه المالي الحالي. السؤال هنا: لماذا نفذت آلاف النسخ من كتاب فكر تصبح غنيا خلال 6 أسابيع فقط؟ في الحقيقة قام هيل بتلخيص السر في الوصول إلى الثروة وتحقيق النجاح المالي من خلال 13 مبدأ أساسي لتكوين الثروة، كما أنه كشف عن الأسباب الرئيسية للفشل التي تمنعنا من أن نصبح أغنياء. يتناول الكتاب في كل فصل من فصوله سر صنع المال، وهو السر الذي ساعد أكثر من 500 ثري في تكوين ثروات ضخمة، حيث قام هيل بتحليلهم على مدى العديد من السنوات. أين وضع نابليون هيل معادلته السحرية للنجاح إذن؟ قام نابليون هيل في كتابه العبقري بالتركيز على سر صناعة المال، بالإضافة إلى تناوله كيفية النجاح المالي واستثمار الأسهم للوصول إلى الغنى والثروة، كما أنه تحدث أيضا عن الكثير من الأخطاء والأسباب التي تحول دون بلوغنا لتلك الأهداف. وعلى الرغم من أن الكتاب تم نشره في أول مرة عام 1973، إلا أن معلوماته وأفكاره لا تزال صالحة في عصرنا الحالي. 13 قاعدة ذهبية من أسرار الإثرياء. فيما يلي نقدم لك تلخيص لكتاب فكر تصبح غنيا لنابليون هيل، حيث تم تلخيصه بالخطوات 13 التي تحدث عنها هيل بالتفصيل على اعتبارها أهم أسرار الوصول إلى الثراء. 1. قوة التفكير. يجب عليك أولا أن تفهم وتطبق مبادئ النجاح على أي فكرة من الأفكار، حيث يضمن لك هذا أن تخرج بفكرة قوية ملائمة تماما وتحقق لك النجاح بشكل مؤكد. وكما يقول نابليون هيل: لكي نكون أسيادا في مصائرنا وزعماء على أرواحنا، يجب أن نمتلك القدرة على السيطرة على أفكارنا. 2. الرغبة. إن الفكرة بدون رغبة في تطبيقها لن تساعدك أبدا في بلوغ الهدف وتحقيق النجاح والثروة. يجب أن تمتلك الرغبة الشديدة للعمل، فحسب هيل الرغبة وليس الأمل أو الأمنيات هي نقطة البداية لكل الإنجازات. الرغبة الشديدة النابضة بالحيوية سوف تحقق كل شيء. 3. الإيمان. عليك أن تؤمن بقدرتك على تحقيق النجاح والوصول لأهدافك، فإيمانك هو الذي سيمنحك الحماس والدافع الكافي للعمل.
فالإيمان بإمكاناتك ومهاراتك وقدراتك قد يخلصك من مخاوف الفشل. 4. الإيحاء الذاتي. عليك دائما أن تتحاور مع ذاتك. عليك أن تحدث نفسك بكل الأفكار التي ترغب بإقناع ذاتك بها. يجب أن تقنع نفسك بكل الأفكار الإيجابية وتركز على الأفكار والأهداف التي تريد تحقيقها، حيث يمكن أن تترسخ في بالك كلها عن طريق التكرار. يقول نابليون هيل إن أي فكرة أو خطة أو هدف يمكن أن ترسخ في عقلنا عبر ملكة التكرار. 5. المعرفة المتخصصة. إن المعرفة المتخصصة هي التي ستمنحك كافة الطرق والأدوات الاحترافية التي تساعدك على تحقيق أهدافك. يجب عليك ألا تتوقف عن التعلم وتحاول اكتساب المهارات المتخصصة في مجال الذي تريد أن تنجز فيه من خلال قيامك بالكثير من التجارب. 6. إياك أن تضع حدودا لخيالك أو أحلامك أو أهدافك. عليك أن تتخيل أهدافك بوضوح وطريق النجاح والوصول إليها بكافة التفاصيل. 7. التخطيط المنظم. بالطبع فإن الخيال بمفرده لا يكفي. عليك أن تحول ذلك الخيال إلى خطة واضحة والتي ستشكل أولى خطواتك الفعلية لتحقيق النجاح. يجب أن تكون خطتك واضحة ومنظمة وقابلة للقياس. 8. القدرة على اتخاذ القرار. تجنب التسويف والمماطلة التي تقتل أي عمل، وكن حاسما في قراراتك. إن انتظرنا الوقت المناسب للبدء في مشاريعنا فإن هذا الوقت لن يأتي أبدا. علينا أن نبادر ونتخذ خطوة جديدة لبدء العمل. 9. المثابرة. إن الإصرار والمثابرة هما جزءا لا يتجزأ من طريق الوصول للنجاح. لا تجعل الفشل يوقفك، فكما يقول هيل إن أديسون قد فشل أكثر من 10,000 مرة قبل أن يخترع المصباح الكهربائي، فلا يصيبك الإحباط إذا فشلت مرات عدة. 6. قوة العقل المدبر. يجب أن تكون حكيما ومنطقيا في اتخاذ قراراتك. حاول أن تنمي هذه المهارة من خلال اختبار الأصدقاء الناجحين، ولا تخجل من طلب مشورتهم. 11. العقل الباطن. تكمن فائدة العقل الباطن في أنك تستطيع استخدامه للتخلص من كافة الأفكار السلبية التي تفكر بها. عليك أن تنظر إلى واقعك بشكل إيجابي، واقنع نفسك بأن النجاح لا بد آت. يقول هيل إن معظم الناجحين العظماء حققوا أعظم إنجازاتهم قبل خطوة واحدة من أعظم لحظات فشلهم. 12. العقل. يمكن اختصار هذه القاعدة الذهبية للنجاح بالعبارة التي ذكرها هيل في كتابه: إن أي شيء يمكن للعقل أن يتصوره يمكن أن يحققه وينجزه. 13. الحاسة السادسة. الحدس أو الحاسة السادسة، وهي مهارة لا بد من اكتسابها بعد كثرة التجارب، حيث ستساعدك في تجنب المخاطر واقتناص الفرص اللازمة للنجاح. إن تلخيصنا لكتاب نابليون هيل العبقري لا يعني أبدا أنه أصبح بإمكانك الاستغناء عن قراءة الكتاب. فإذا أردت نتائج أفضل عليك أن تقرأه بأكمله، لتطلع على الكثير من الأمثلة والتجارب وقصص النجاح التي يذكرها هيل استنادا إلى تجارب حقيقية ل500 مليونير وناجح عبر العالم. فننصحك بشراء الكتاب وقراءته أكثر من مرة